الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وصلنا الى l'hôtel تاعنا، اللهم لك الحمد. اصبر تشوف ندور لكم. Regency hôtel شباب ما شاء الله. وكتشوفوا ولادنا كي يهبطوا، الله يبارك، راهم كاع حطا، راهم كاع لابسين لبسه زينه، الحمد لله والشكر له. دوكا نشوفوا réservation تاعنا هنايا ومن بعد نكملوا لكم التصوير. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. عدنا نعاودوا احمد وخوتي، انا c'est bon فريناها الحمد لله، انا مع staff technique. يلا بسم الله. سعيد، حمد، مراد، معليش، كل واحد يرفد bagage و، كل واحد يرفد bagage و. تليفوناتكم ما تنساوهمش. اروح منا، اقعد هنا في الظليله باش ما تضربكش السخانه. هكذاك وليدي. اضرب خطوات، انا نضرب بالظهر. اصبر اصبر برك ندير فيديو. دير كيما بغيت. صور. انا راني داير فيديو. هيا يحيى اخزر. اللي يجيب bagage و يجي هنايا. اخزر. هيا راكم دخلتوا في الفيديو. محمد تجيب bagage ك. محمد bagage ك وين راه؟ موراه، اروح موراه ولا اروح قبله. المهم قعدوا في الظليله. يلا رازان اللي جاب bagage و وين راه؟ في اوفيغون ليها. صحة وليدي، يعطيكم الصحة. يلا في النوح. هيا ليكا، يوسف، ميرو، روح جيب bagage ك. يلا نفراوي، سيد احمد، واش بقاو الدراري؟ مازالوا شوية. الله يبارك، رانا ما شاء الله تبارك الرحمن. دي bagage ك، صحيت وليدي. هذيك la poubelle، يعطيك الصحة. أو. يعطيهم الصحة، هم ليك ولادنا، الله يبارك ما شاء الله. اللي يجيب bagage و يجي منا سيد احمد، اللي يجيب bagage و يجي منا. الاولاد اللي يجيب bagage و يجي منا في الطليله. الله يبارك ما شاء الله. المهم اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. دوك نكمل لكم التصوير، صلوا عليه. المهم انا وصلنا هنا، c'est bon دراري، كل واحد دا bagage و الحمد لله، tout va bien. كاين اللي راه كاين نعسان، كاين اللي هذا والناض. المهم خوتي كي نوصلوا ان شاء الله لداخل نكمل لكم التصوير. خلاص ال bagage c'est bon ديناه. المهم اولادكم في ايادي امينه الحمد لله. على بالكم انتم هذا الشيء ولا ما نعاودوه دائما. ولادكم هو ولادنا. روح منا وليدي، روح من الطريق، روح منا، روح منا الظليله، روح للظليله، روح للظليله وليدي، روح. صلوا على رسول الله. بعد الفاصل سنواصل. زان الله يبارك ما شاء الله. اخونا وسام الله يبارك ما شاء الله، هو اللي راه مستكلف بينا هنايا، الله يبارك ما شاء الله. دوكا خاوتي ندخلوا ان شاء الله باذن الرحمن الرحيم، نجو en groupe كاع. المهم خاوتي السخانه راهي تهدر، والله غير راهي تهدر، صدقوني بالله عينيك يحرقوا. ما تكونش داير نواظر تاع شمس كيما اللي راني دايرهم، والله ما تقدر تشوف في الارض. المهم ربي يحفظنا ويعطينا خير. المهم نوصلوا للداخل خاوتي ونكملوا لكم التصوير. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. وكيف ندخلوا الديرة تقولوا لوسام. هيا روح روح. هيا شبيب هيا. هيا واحد مور واحد، واحد مور واحد. صحيتو صحيتو. اروح اروح منا صحيت. ورا محمد بو العريس. صحيت شيخ. صحيتو. ها وسام الله يحفظك. اميرو وائل ومحمد بولعراس، السلام عليكم. محمد بولعراس وين راه؟ ايوا يعطيكم الصحة. أو ديروا زوج مور زوج ولا ثلاثة ثلاثة. ثلاثة ثلاثة زوج زوج، صحيت ولادي صح. يعطيكم الصحة. شيخ سيدي عليك عيان؟ لا. OK en forme؟ اه oui. احمد en forme؟ حفظكم. الله يعطيهم الخير ان شاء الله. صلوا على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل. طيب يبارك مع صوت المقنين وجالاكسي 7 Sports Academy جاية ودائما للامام باذن الرحمن. هذو يخرجوا كاع des grands joueurs ان شاء الله، ويخرجوا صالحين في المجتمع باذن الله. ربي يحفظهم ويعطيهم الخير ان شاء الله. روح وليدي روح. À gauche. صحيت مراد. صلوا عليه. المدخل تاع الاوتيل خاوتي انا نعطيكم غير شوية شوية باش ما يطولش الفيديو برك. وجالاكسي 7 Sports Academy راهم en forme اليوم la piscine والعمان ما شاء الله. الله يبارك. صلوا عليه. دخلنا الاوتيل. الله يبارك ما شاء الله شباب، الله يبارك ومتسع. quatre étoiles خاوتي، هذيك مكتوبة هنايا quatre étoiles. الله يبارك ما شاء الله. وجالاكسي دوكا يدخلوا بشوية. هم les familles هنا ماش حابين نصوروهم. و réception راهي من هيه، اسانسير من دوكا ندخلوا لداخل ان شاء الله ونكملوا لكم التصوير ونشوفوا ونوريكم الشنابر كيف دايرين. صلوا على هم جالاكسي دخلوا. محمد جيبهم كاع هنايا كاع ثم. روح روح سيدي روح. هيا قعدوا هنايا. حط bagage ك ولا ما تقعدش ب bagage ك، حط bagage ك منا. يعطيكم الصحة. حط bagage تاعك هنا وروح قاعد في ال fauteuil reposer le temps اللي يعطيونا الشنابر تاعنا. هاي ولا ذاك. ما شاء الله. الله يبارك، ربي يحفظهم ويحفظنا ان شاء الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه. عدنا والعود احمد. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. رانا en train de تعمار الاوراق كما قال له احمد ومراد، يعطيهم الصحة. سيدي علي المتحدث، ورانا مع الدراري اللي هيك. المهم نعمروهم ان شاء الله ونكمل لكم التصوير كي نطلعوا الفوقه نوريو لكم شنابر ان شاء الله. صلوا عليه. عدنا والعبد احمد. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الغرفة تاعنا خوتي هذه هي حمامات ياسمين. حطوها لنا، حطينا ال bagage الوليدات ما شاء الله. هذا خوتي هذا الدوش ما شاء الله كبير. حنايا كل entraîneur عنده 3 اولاد. هذا عطاوها لنا نحطوا كاع اغراضنا، وراهم يخدموا لنا في يمسحوا ويسيقوا شنابر. 4 مطارح. انا عندي 3 اولاد، واحد يرقد هنا، واحد يرقد هنايا، واحد يرقد هنا، وانا نرقد هنا. هذا فريجيدار صغير. عندنا petit balcon. الله يبارك ما شاء الله. العشية واحد او الله يبارك. وعندنا تيغاس تشوف هنا تطل على هذا l'hôtel. هذا على كل حال عنده البحر تاعو، البحر مدين مرسوم البحر، وبحر شباب بزاف الله يبارك. عندنا climatiseur ثاني هاوليك الفوقه. Tout va bien، اللهم لك الحمد ولك الشكر. المهم اولادكم راهم في ايادي امنه، اللهم لك الحمد. اللي عندهم مليار ومن راه حاب يخبي هنايا، حنا مازال ما وصلناش تاع نجيبو الدراهم نحطهم. المهم صلوا على رسول الله ونتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. العشية كاين tournoi تاع الصغار يمكن نحضروا، كاينه حفلة ان شاء الله يمكن نصوروا لكم ان شاء الله. صلوا على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل. سلام. عدنا والعود احمد. راني مع اخويا احمد، وصلنا الحمد لله والشكر له. تعبنا خاوتي، بصح ولادنا الله غالب ما جبناهم un bon hôtel. خاوتي دوكا تشوفوا، شوفوا، شوف النظرة لقدام، شوف. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شوف عندهم restaurant هنايا هبال، راح نجيبوا الدراري دوكا ياكلوا هنايا. les chambres تاعنا لهيه، وهنايا خاوتي la vue، اقسم بالله غير ما تامش عقلك. شوف شوف شوف، نزومي لكم برك شويه. شوف شوف البحر كيفاش راه، الله يبارك. ما قدرتش نزومي، OK. ومنا شوف بنا باش تشوف مليح، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. خاوتي بحر شباب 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 ما شاء الله. المهم ولادكم راحوا ان شاء الله يفرحوا ويعقبوا un bon séjour. هم تاع ال volley ثاني قال لنا نحو لكم هنا، تحبوا تلعبوا football ولا تلعبوا منا. وعلام تونس اي إلالي، وقال لك حماة الحماية حماة الحمى، نموت نموت ويحيى الوطن. والبحر شوفوا خاوتي la couleur كي مالديف. دوكا نكملوها، اصبر شوف نعاود لكم. صلوا على رسول الله. الله يبارك خاوتي، بحر مالديف direct خاوتي، الله العظيم غير الله يبارك. على كل حال شو نقول لكم، والرمله هذه شابه، نجيبوهم دوكا ان شاء الله يعوموا هنا شوية. صلوا عليه. عدنا نعاودوا احمد وخاوتي. حبينا نصور لكم شوية في البحر زعما الصح الصح خاوتي، والله ما قدرنا نصور لكم. انا كنعرف المحتوى تاعي نقي، الله يبارك. وشوف les bungalows هنايا و tout va bien زعما بحر والله غير سليمة، غير تقول راك في المالديف. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خلونا نرتاحوا ونبداو نصوروا لكم واش كاين كاع ان شاء الله. المهم صلوا على رسول الله دائما وابدا. وهذه هي وهذا هو، ربي يحفظ الجميع. دوكا نجيبو الدريريات هنايا ثاني، ندير لكم فيديو صغير هنايا في ال restaurant. لا ربي ان شاء الله. السلام عليكم، صلوا على رسول الله. خاوتي وحنا جايين من البحر منا، ها هو ال restaurant دائما جينا منا. شوفوا خاوتي la verdure، الله يبارك. راني نقول لك خاوتي اوتيل تاع بصح quatre étoiles خاوتي، باش تعرفوا برك. حنايا كنا رايحين ندوهم 3 étoiles، بصح وليداتنا هذو زدنا من عندنا خاوتي وجبناهم الحاجة شابه، الله يبارك ما شاء الله. حتى دوكا ولادكم ان شاء الله كي يجوا ان شاء الله ويحكيوا لكم، malgré كاين بعض اللاعبين شوية شوية يبوجيو بزاف، وشوية كي يكونوا في وسط المجموعة يزغد بزاف، بصح لا غالب دائما نحطوهم باللي هما راهم ولادنا، وصح راهم ولادنا على كل حال. المهم تهلاو في رواحتكم، صلوا على رسول الله. وبعد الفاصل سنواصل. اضربوا الله دعم خوك محمد ادم وقناة جالاكسي 7 سبورتس اكاديمي ثاني، دعمونا خاوتي على الصفحة، راهم يشوفوا فينا بزاف ومازال ماكش مشتركين معنا. ربي يحميكم ويحفظكم. نروحوا نشوفوا الوليدات، نطلعوهم للشنابر ومن بعدين نكمل لكم التصوير. صلوا عليه. عدنا والعود احمد. المهم جاي نفطروا، انا نستناو باش يكتمل العدد ان شاء الله وندخلوا لل restaurant على ربي ان شاء الله. مكان جميل. تحبوا تاكلوا هنا ولا لداخل؟ لداخل سخانه شوية. لا داخل. ولا البحوري هنايا؟ البحر خير. البحر تحت ما باليش، قالنا اذا تقدروا تروحوا للبحر. دوكا نهضروا معاهم اذا على البحر، بصح les gens راني نزيد نعاود لكم. العياط لتحت لا كاين les familles ياك ولادي حسين، نبدا بك انت d'accord، ومن بعد يجوا l'équipe كاع، خاطرش لتحت قاعدة شابه. وشنو كاين les familles سما ما نعيطوش ولا تحبوا تاكلوا هنا قعدوا هنا. خلاص دوكا نشوف لتحت، دوكا نشوفوا ونقول. صلوا على رسول الله. عدنا والعود احمد، قعدنا في ال restaurant خاوتي انا والشيخ مراد. السلام عليكم. ورانا دريريات الشيخ سيدي علي الشيخ سيدي احمد. انا نستناو دوكا، انا درنا على commande وان شاء الله يفطروا ويفرحوا، وانتم ثاني تفرحوا وحنا ثاني نفرحوا. صلوا على رسول الله. والبحر منا واحد la vue هبال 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 هبال. ما نقدرش نزيد نزومي اكثر من هكذا لانه المهم ما شاء الله. صلوا على رسول الله. والمتحدث ما تصورش، المتحدث هذا لازم يتصور روحه. لازم. يا ان شاء الله وليداتكم يفرحوا وانتم ثاني تفرحوا وحنا نفرحوا ان شاء الله. ربي يحميكم ويحفظكم. صلوا على رسول الله واضرب like، دعم خوك محمد ادم في الفيسبوك و Galaxy 7 Sports Academy ثاني الصفحة تاعنا باش تكبر ان شاء الله. جينا للبيفي، رانا خاوتي ناكلو. هاوليك يوسف، سيدي علي، الشيخ مراد وكاع الجمهور الكريم عاود هنا. احنا واش جبنا؟ المهم صلوا على رسول الله ومن بعد نكمل لكم التصوير. شوف كيفاش راني نعرق، ما تأمنش عقلك يا محايا. المهم ساعتنا وسمحونا شاهيناكم. عودنا والعود احمد بعد ما تعشينا وخرجنا شوية نتنفسوا، خرجنا شوية خرجنا ال boys ولا الاولاد تاعنا. كاين اللي حب يشري la puce، كاين اللي حب يشري ماكله، كاين اللي حب يشري. هيا خرجناهم. اليوم الحد شوية تونس ناقصه، معناتها week-end وغدوه يخدموا. هيا المهم اللهم لك الحمد ولك الشكر. المهم دائما اولادكم في ايادي امينه، ودائما هم فرحانين يغنوا ويضحكوا واليوم عاموا ما شاء الله. المهم راكم دائما معنا في اللايفات. صلوا على رسول الله ونتلاقاو في ساعة زينه، ناس زينين. وانت تمشي مع Galaxy وتطيح في اوتيل Galaxy. هاو الاوتيل تاعنا، هاو اللي كتبونا على اسمنا، يزيدونا غير Galaxy 7 برك. راني مبحح خاوتي. يا المهم انا بريزيل direct يا محمد. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. تحويسه في احياء تونس. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. يلا ايش احمد، هيا وليدي هيا. المهم ها Galaxy مع Galaxy. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه.